بحال دابا نفترض غناكل انا هاد الطريف، قالت لي هاد الخبيزه هادي ما فيا ما ناكلها دابا، محروقة مسكينه وزويونه. البارح خليت الخبز خسر، وليت كنخلي الخبز كيخسر كنلوحو. بزاف فينا كيديروا هاد القضيه، كيخسر الخبز، كيكرم، تيخضر، تينوضوا فيه فطريات. علاش؟ كاين الرطوبة وكاين بزاف ديال العوامل. وبزاف ديال الناس شنو كيديروا؟ كيجمدوا الخبز، يعني كيدخلوه في المجمد. واش بصح هاد القضية مزيانه؟ كيفاش نديروها باش ما تضرناش؟ تبع معايا. كنخسروا تقريبا 30 مليون خبزه في العام. حسب معايا السي بالعيش، 33 مليون ديال الدرهم كتضيع فابور غير في الخبز. كن importer يو القمح، علاش نبداو نضيعوا الخبز؟ كتشد الخبز، من الافضل نديرها نقسمها. بحال دابا نفترض غناكل انا هاد الطريف، غناكلو، غنشد هاد الطريف هذا بوحدو، film alimentaire. شوف شوف، دير راسك، تخيل تخيل راه دارت مزيان، فهمتي؟ من بعد كنديرها في الاكياس ديال المجمد. مهمه، الا مشيتي للاسواق الكبرى كاين الاكياس ديال الثلاجة ال positif والاكياس البلاستيكية المحكمة الاغلاق ديال المجمد ال négatif. كديرها في هذاك الكيس ديال البلاستيك وكتخشيها في ال congélateur. المدة ديال التجميد كما قلت لك شهرين 3 شهور. الطريقة ديال التجميد، كل طرف بوحدو. منين نخرج الخبز شنو خصني ندير؟ خصني ندوزو من ال négatif لل positif، ندوزو للثلاجه لمدة 12 ساعة حتى يطلق على خاطر. عاد من بعد تندوزو للفران 175 درجه لمدة 5 دقائق، تتولي فيه واحد التقرميله بحال يلاه قاديتي، وصحي، حتى حاجة ما غضرك. راه كنضيعوا بزاف ديال الخبز، ماشي غير الفلوس وانما الانتاج. كن importer يو بزاف ديال القمح، ما عندناش القمح بزاف وتناكلوا الخبز بزاف. ناكلوه بطريقة صحيه. partager لي هاد المعلومة مع صحابك واكي ربي.